whispering soft, alluring signs, wrapping you around my finger. Gently touch, full of spell. Hi بنات، ليه رح صوتي؟ Hi بنات. So هيداك الاسبوع سالتكم اي اكثر look حابين اعملكم اياه ك celebrity inspired look، ومعظمكم كان كيم كي. حاولت اليوم جيب قد ما في ال look تبعولها، so اذا حابين انتم كمان طبقوا هيدا ال look، please keep on watching. I'm a lonely heart, hard feline. I take what's استعملت هلا ال Maybelline حتى حدق حواجبي شوي، ما رح اعبيهم كتير كتير since كم حواجبها منهم كتير عرض. Heart, hard feline. So هلا استعملت ال Shape Tape concealer، استعملته as base primer لعيوني كرمال ال eyeshadow يضاين وحتى ما يعمل creasing. وهلا بدي ثبته بال powder. هستعمل هلا palette من Morphe، رح استعمل two colors بيكونوا nude، هيدا وهيدا اللون. Words, I'm gone before the night is over. Don't هلا حستعمل palette من Urban Decay، رح استعمل هذا ال orange شوي. هلا هو مش كتير واضح شو حاطه الوان فوق عينها، بس كتير قريب على هذا اللون و smoked eye. I'm a lonely heart, hard feline. I take what's mine. حستعمل هلا هودي اللونين حتى اعطي ال depth اللي عندها اياها كيم على ال crease. I'm a lonely heart, hard feline. I take what's mine and I leave behind. Okay, so هلا بدي احط بس على الجفن المتحرك من قدام concealer ولون فاتح، لانه هي كان عندها شوي من جوا عيونها كانوا اكثر bright. حاستعمل هلا pencil من Bourjois waterproof اسود، رح استعمله هيدا لانه كريمي وبمد معي. So هلا عم بعمل smudging لانه هي كان عندها ايلاينر بس منا كتير نظيفه، يعني كانت winged بس مش winged at the same time. When I So هلا من بعد ما عملت smudging لل Bourjois pencil رح ارجع ثبتهم بال eyeshadow تبعه ال Urban Decay. رح اعلم شوي خط الرمش بالايلاينر من Inglot. I take what's mine, then I leave behind. حاستعمل هودي ال lashes، بيجوا قريبين كتير على تبعول كيم. So هيدا هو ال Decray اللي حكيت عنه من كام يوم، انه بيعطي boost كتير حلو للوجه، فينا نستعمله ك primer قبل ال foundation، وكمان بيفتح البشره. I take what's mine. So هلا رح احط dewy drops من Marc Jacobs. هي لانه كان عندها a very dewy finish، ما كانت حاطه كتير highlight بس كان ال skin تبعها كتير dewy، فمن هيك رح استعمل هيدا قبل ال foundation، او فيكم انتم تخلطوه مع ال foundation. حاستعمل هلا foundation من Too Faced اسمه Born This Way، بس رح اخلط معه شوي هيدا ال bronzer لانه هي كانت كتير سمرة بهيدا ال look. وهلا رح احط concealer تحت عيني من Tarte Shape Tape. It's my favorite concealer. وهلا رح ضوي تحت عيوني ب concealer من سامر خزامي، لانه كم معروفة انه تحت عيونها دايما دايما فاتحين و bright. So هلا حفتح تحت عيوني وبذات الوقت اعمل highlight للمطارح اللي بدي اياها تضوي. Hunt and pray to find me another lover behind closed doors and empty space. We're in a secret love encounter. I'm a lonely heart وهلا رح ثبت كل شيء ب powder من سامر خزامي behind. واعمل baking. So هلا رح اعلم قلب عيوني بالاسود لانه هي كان عندها مثل الكحله العربيه. وهلا حقطع بزيت الالوان اللي استعملتهم فوق، رح ارجع اقطع عليهم من تحت. لانه هي كان عيونها شوي مروسين من قدام، فرح اقطع هلا بايلاينر من Inglot وحدد زاويه العين. So مثل ما شايفين عم بقطع بريشه كتير رفيعه من كريولون. لازم تكونوا كتير دقيقين بهيدا المنطقه، لانه الاسود اذا طلعتوا شوي برات الزيح جرغم الشغل كله. وهلا حقطع بقلم من Bourjois كحلة اسود وعلم فيه ال waterline تبعه لعيوني فوق وتحت. I take what's mine and I leave behind. so هلا رح زيد ماسكارا من فوق حتى ادمج الرمشة مع الرمش ال fake، ورح زيد كمان ماسكارا من تحت لانه هي كان عندها رموشها من تحت كتير كتير طوال. وهلا حاعمل contouring لوجهي ب Hoola bronzer. so كيم كارديشن معروفة بال high cheekbones تبعولها وقديش كتير محددين، so نحن بدنا فينا قد ما فينا نقوي ال contouring حتى نحاول نجيب تقاسيم وجهها. When I وهلا حاستعمل bronzer من MAC Give Me Sun حتى كمان اسمر حالي. much more. Lonely heart, heart feel. so هلا معلم قرشة تمي لانه كيم عندها قرشة تمها كتير واضحين. هلا حاستعمل lip liner من Provoke، رقمه 30، اسمه Desired. هي كان لون شفافها كتير like super brown ال contour تبع شفافها. رح سكر قرشة تمي لانه هي كمان كانت مسكرته. وهلا حاستعمل على نص شفافي lipstick matte من MAC اسمه Honey Matte. I take what's mine and I leave behind. ححاول اعمل مثل ombre لانه هي ما كان عندها لون الشفه كلها ذات اللون. حستعمل هلا highlighter من Fenty Beauty. هلا كم ال highlighter تبعولها ما كان كتير واضح، كان اكتر انه هي مبين كل ال look على بعضه dewy انه bright، فكرمال هيك ما رح كتر كتير highlighter. كانت حاطة فوق حاجبها كمان highlighter وعلى مدمع العين. و sorry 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 نسيت احط لكم ال blush. هحط بلاشر من Inglot، هي كان شوي خدودها ع rosé. وهلا رح انهي ال look ب Fix Plus من معكم شوي انه يكون عنا هذا ال glow. Touch put a spell, blinding you into another, sneaking around, hunting prey to find me another lover. Behind closed doors and empty space, we're in a secret love encounter. so هيدا كان ال look، ان شاء الله تكونوا حبيتوه، وانا حكون ناطرة تعليقاتكم وبشوفكم بالحلقة الجاية. bye. I take what's mine, then I leave behind. I'm a lonely heart, heart feline. I take what's mine and I leave behind.